السلام عليكم ومرحبا بكم جميعا. أنا موسى. نفتح حلقتنا اليوم بموضوع جوهري وعميق، ألا وهو: ما هو الإسلام وما هو الإيمان في ضوء القرآن الكريم؟ وكيف يختلف هذان المفهومان كما ورد في الكتاب العزيز عن التعريفات المتوارثة في التراث الفقهي التقليدي؟ هذا موضوع يتجاوز التكرار الممل الذي اعتدناه من كتب الرجال، ليفتح آفاقا جديدا للفهم القائم على النص ذاته دون وسطاء. يسرنا اليوم أن نستضيف لمناقشة هذا الطرح الدكتور خالد السيد حسن. السلام عليكم يا دكتور، حياكم الله، كيف حالكم؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بك أخي موسى وبالمشاهدين الأكارم. ويسعدني ويشرفني الانضمام لكم وتقديم هذا المفهوم الجديد للإسلام والإيمان الذي تم تغييبه خلال مئات السنوات للأسف. مئات السنوات، نعم. نرجو أن نوضح لنا بإيجاز يا دكتور خلاصة ما توصلت إليه في بحثك، خصوصا ما يتعلق بمفهومي الإسلام والإيمان كما ورد في القرآن، وما الذي يميز هذا الفهم عن التصورات المتوارثة. فكما طلبت أنت، ها هي شاشتك أيضا. نعم، دعني أقدم الموضوع بشكل مختصر. الموضوع كبير جدا، وأنا عملت بحثا مكتوبا باللغة العربية. الآن بعض الأخوة تبرعوا بترجمته إلى اللغة الإنجليزية. عندما ستجهز هذه النسخة سأقوم بتوزيعها إن شاء الله. النسخة باللغة العربية متوفرة لأي شخص يرسل لي إيميل. سأضع الإيميل في نهاية هذه الحلقة. يرسل لي إيميل وأنا سأرسل له البحث مكتوبا بصيغة PDF. العقيدة والإيمان هو عنوان البحث. طبعا العقيدة نقول أنها شيء لازم يلزم صاحبه، بينما الإيمان وهي الفكرة الجديدة التي سنتحدث عنها أن الإيمان هو متعدي. في اللغة العربية الفعل اللازم والفعل المتعدي يعرفه كل من يدرس اللغة العربية. الفعل اللازم يقع أثر الفعل على الفاعل. عندما أقول أنا فرحت فأنا من فرح. أما عندما أقول أنا أفرحت صديقي، أفرحت والدي، هذا فعل متعدي لأن أثر الفعل يقع على المفعول به. في بداية بحثي أنا كنت أسمي البحث الإيمان اللازم والإيمان المتعدي، وهناك إسلام لازم وإسلام متعدي، ولكن بعد أن تعمقت في الموضوع أصبحت أسميه العقيدة والإيمان، لأن العقيدة والإيمان هما شيئان مختلفان عن بعض تماما. بحسب المفهوم السائد الفقهي، العقيدة والإيمان هما بنفس المفهوم، أي أن العقيدة هي الإيمان والإيمان هو العقيدة. ولكن إذا قرأنا القرآن الكريم نجد أن الإيمان ليس له علاقة بالعقيدة نهائيا. ما تعتقده أنت داخلك ضمنك كأفكار ومعتقدات اسمه عقيدة، وهذه العقيدة لم ترد في القرآن الكريم. القرآن الكريم لم يرد فيه الفعل اعتقد أو اسم العقيدة. هناك من يقول أنه هناك عقدة النكاح، عقدتم الأيمان. نعم، هذان التعبيران موجودان، ولكن لا يشيران إلى العقائد التي يعتقدها الشخص كأفكار ومعتقدات. عقدة النكاح ليس لها علاقة بعقيدتي أنا. عقدة الأيمان ليس لها أيضا علاقة بما أفكر به وبما أعتقده. العقيدة كمعتقد في القرآن الكريم غير موجودة، وإنما دائما موجود الإيمان، والإيمان لا يأتي إلا بمعنى منح الأمان للآخرين كما سنرى. الإسلام لا يأتي إلا بمعنى منح السلام للآخرين. كما قلنا كلمة عقيدة غير موجودة في القرآن الكريم، ولكن هل العقيدة غير مطلوبة؟ هل رب العالمين لم يطلب منا أن نعتقد بوجوده، نقر بوجوده؟ دائما تأتيني التهمة أنني أنا أنكر العقيدة. أنا لا أنكرها، بل أثبتها بعشرات الأفعال.
الفقه الحالي الموجود يقول أن آمن بالله يعني اعتقد وصدق وأقر بوجود الله. أنا أقول أن هذه العقيدة موجودة بعشرات الأفعال في القرآن الكريم، أحدها هو الفعل آمن. عندما أقول أنا آمنت بالله، عندما يرتبط الفعل بلفظ الجلالة، هنا الباء إذا منلاحظ في هذه العبارة آمنت بالله، أنا آمنت الآخرين مستعينا بالله. طيب إذا أنا قلت توكلت على الله، هل يشك أحد أنني لا أعتقد بوجود الله؟ أخي موسى، إذا سمعتني أقول الحمد لله، هل تشك أنني أنا لا أعتقد بوجود الله؟ إذا هذا شيء واضح. طبعا إذا العقيدة موجودة بعشرات الأفعال. أي إنسان يقول بسم الله الرحمن الرحيم وهو صادق بقوله هو يعتقد بوجود الله، وإلا كيف يقول أو يبتدئ عمله بسم الله؟ إذا قال أستغفر الله، أو قال أنا أدعو الله أو أشكر الله، أستعين بالله، أنا أعبد الله، كل هذه المصطلحات لزوما ومنطقيا وتلقائيا توحي بأن من يقولها هو يعتقد بوجود الله. ولذلك موضوع العقيدة في القرآن الكريم موجود ولكن بشكل مستتر. وأنا لي فيديو بعنوان الإيمان أو العقيدة هي عقيدة مستترة في القرآن الكريم. لم يطلب رب العالمين بشكل صريح، هو عزيز كريم لا يطلب من الناس صدقوا بوجودي. وأنا دائما أضرب مثل، أنا هنا في كندا رئيس وزراء أو رئيس بلدية لا يطلب مني أن أصادق على وجوده كرئيس بلدية أو حتى مدير شركة، وإنما يطلب مني أن أنفذ الأوامر، أن أطيع القوانين. نلاحظ هنا بعض الأمثلة من القرآن الكريم. قلنا عندما نقول بسم الله الرحمن الرحيم هنا يوجد عقيدة، وإلا أنا كيف أقول بسم الله الرحمن الرحيم؟ موسى عندما قال لقومه استعينوا بالله، هل هذا يعني أن الله موجود أم لا؟ هو موجود بشكل تلقائي، وإلا كيف يستعينوا بالله إذا هم لا يعترفوا بوجوده؟ الرسل كلهم فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله. مجرد أن الرسول قال لقومه اعبدوا الله فمعنى ذلك أنهم يعتقدون بوجود الله بشكل طبيعي. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه، كيف يعبد الله ويتقوه إذا هم لا يعترفوا بوجوده؟ من هنا أنا أصر دائما على أن العقيدة موجودة بكل هذه الأفعال، وهناك عشرات الآيات التي تأتي بنفس الصيغة. كل فعل ارتبط بلفظ الجلالة يوحي معنى العقيدة بشكل تلقائي لزومي. ولذلك أنا أقول أن العقيدة هي لازمة، هي تأتي لزوما. مجرد أنا فتحت القرآن الكريم وبدأت أقرأ وقلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أنا اعترفت بوجود الله، وإلا بمن أتعوذ وممن أتعوذ؟ حتى أنني اعترفت بوجود الشيطان أيضا، وإلا كيف أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم؟ إذا مجرد التفوه بهذه الألفاظ يوحي بوجود العقيدة. العقيدة بمعنى التصديق والإقرار كما هو سائد في الفقه الإسلامي، قلنا هي مطلب لازم في كتاب الله، وهي شيء مفروغ منه وليس موضعا للتساؤل. مسألة وجود الله في القرآن الكريم غير مطروقة نهائيا. أنا عندما هاجرت إلى كندا الأحكام والقوانين يجب عليك أن تطبقها، ليس بخيارك. لا أحد يطلب منك صادق وأقر بوجود القانون الكندي. تماما مثل قانون المرور، أنا مجرد أن ركبت سيارتي فقوانين المرور ستطبق علي سواء أنا علمت بها أم لم أعلم، جهلت أم علمت، هذا لا يهم. عندما أخالف هذه القوانين سأعاقب، وعلي أن أنفذ تلك القوانين بحذافيرها.
ما هو الإيمان المتعدي؟ طبعا أنا أسميه الإيمان المتعدي فقط للفت النظر إلى هذا المفهوم الاجتماعي، المفهوم السلوكي. أما في القرآن الكريم لا يوجد مصطلح الإيمان المتعدي، يوجد إيمان. هذا الإيمان هو دائما بالمعنى الاجتماعي والسلوكي، وقلنا ليس له علاقة نهائيا بموضوع العقيدة. هذا المفهوم للإيمان وبنفس الشيء ينطبق على الإسلام، منح السلام للآخرين. هذا المفهوم غاب ونسي عبر قرون من الزمن. لماذا؟ هناك من يريد تبرير البطش والظلم والإرهاب، كما وردنا في السيرة النبوية أو في التاريخ عندما تمت محاصرة المدينة المنورة وتم استباحتها لمدة 3 أيام. هل تعتقد أخي موسى أن من قام بذلك العمل يريد أن يسمع أي شيء عن منح السلام أو منح الأمان؟ كل هذه الفتوحات التي يسمونها فتوحات إسلامية كانت فتوحات عسكرية مثلها مثل أي دولة في العهد القديم. الإمبراطوريات القديمة كانت حدودها أين تصل جيوشها، لا يوجد حدود كما نعرفها اليوم. اليوم هناك حدود الكل يعترف بها، بينما في القديم لا توجد حدود. أينما وصل جيشك فهذه دولتك. وأيضا الدولة الإسلامية انطبق عليها نفس الشيء. هذه الفتوحات ليس لها علاقة بالدين الإسلامي نهائيا، والدين الإسلامي يجب أن لا ينشر بالسيف وبالقوة، لأنه هناك رسالة واضحة في القرآن الكريم: لا إكراه في الدين. لا يمكنك أن تكره أحدا على اعتناق الإسلام. فالإيمان أينما ورد في القرآن الكريم لا يأتي إلا بمعنى منح الأمن والأمان للآخرين. طيب أين نجد ذلك في القرآن الكريم؟ رب العالمين آمن إيلاف قريش. هذه الآية رقم 4 من سورة قريش هي إحدى ركائز هذا البحث. الناس تلف وتدور لا تريد أن تعترف بهذا المفهوم السلوكي الاجتماعي المتعدي للإيمان، ولكن دائما أقول لهم هذه الآية لن تستطيعوا الهرب منها. وهناك من قام بإعداد حلقات على اليوتيوب ينقد نظرية الإيمان المتعدي، ويقول هنا أن رب العالمين بمعنى أمن إيلاف قريش. لا يوجد فعل أمن بتشديد الميم في القرآن الكريم، هناك فعل آمن. طيب هل هو يختلف عن الفعل أمن؟ الفعل أمن هو نقول فعل لازم يقع أثره على الفاعل. أنا أمنت أي شعرت بالأمان، بينما أنا آمنتك أخي موسى أشعرتك أنت بالأمان، تماما كما رب العالمين آمن إيلاف قريش. طيب رب العالمين في سورة الحشر سمى نفسه المؤمن. ماذا يعني مؤمن؟ يقولون هو مصدق لذاته. كيف يعني أن رب العالمين مصدق لذاته؟ هذا لا يستقيم. هو مؤمن لعباده في الدنيا والآخرة. دائما خطباء المساجد يدعون في نهاية خطب الجمعة: اللهم آمنا في أوطاننا. ماذا يقصدون بكلمة آمنا في أوطاننا؟ أي امنحنا الأمان في أوطاننا. من هنا أيضا أجد أنا الحديث النبوي: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا تعريف دقيق 100% للمعنى الذي سنتحدث عنه، أن المسلم هو من يمنح السلام لغيره، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم. المؤمن من يمنح الأمن والأمان لغيره. أيضا هناك حديث نبوي: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. هذا مثال واضح للمعنى الاجتماعي للإيمان. أنت عندما تؤمن جارك تحب له كما تحب لنفسك. عندما تصل لهذه المرحلة أنت تصبح مؤمن لجيرانك، مؤمن للبيئة من حولك، للحيوانات، للشجر، لكل شيء. ولذلك جاءت الأفعال
آمن في القرآن الكريم معظمها بدون مفعول به لتوحي معنى الإطلاق وليس التخصيص. هذا المخطط يبين الركائز التي ارتكزت عليها في بحثي حول المفهوم المتعدي للإيمان، وقلت أن هذه التسمية هي فقط للفت النظر، وإنما المفهوم هو الإيمان. عندي ركيزة أولى هي الآية رقم 4 من سورة قريش. لا أدري إن كنت أستطيع أن أؤشر عليها. لا يمكن. الآية 4 من أنا سورة قريش: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. هناك ركيزة ثانية هي الآية 23 من سورة الحشر: هو الله الذي لا إله إلا هو، إلى أن نصل أن المؤمن من صفات رب العالمين أو من أسمائه الحسنى. طيب، من الركيزة الأولى كيف أنا أنطلق وأعمم هذا المفهوم إذا رب العالمين آمن إيلاف قريش؟ طيب، عندما يرد الفعل آمن في القرآن الكريم هل يأتي بهذا المفهوم؟ أفضل آية وجدتها هي في سورة الكهف في قصة ذي القرنين عند مغرب الشمس، عندما وصل إلى عين حمئة، وفي قراءات أخرى عين حامية. 5 قراءات من القراءات العشر تقرأها عين حامية، و5 أخرى تقرأها عين حمئة، وهي بنفس المعنى. العين الحامية هي العين الساخنة التي فيها حروب وصراعات. اليوم للأسف الشديد غزة في فلسطين هي عين حامية، سوريا كانت عين حامية خلال الفترات السابقة، أفغانستان، العراق، للأسف معظم الدول الإسلامية هي عين حامية. ماذا طلب من ذي القرنين؟ حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قالوا لذي القرنين، ماذا قالوا له؟ إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. هؤلاء الأقوام الذين يتقاتلون قالوا له إما أن تعذبهم أو تعاملهم بالحسنى. ماذا أجابهم ذي القرنين؟ ونلاحظ تماما بدقة ماذا أجاب. قال: أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. إذن هو قسم الناس إلى جزئين: جزء ظالمين سيعاقبهم وسيردون إلى ربهم فيعاقبهم أيضا، والجزء الآخر هم من آمنوا وعملوا صالحا. هنا نلاحظ الفعل ظلم والفعل آمن ليس لها مفعول به. ظلم من؟ هم يقولون أن آمن بمعنى اعتقد، ولذلك ظلم هنا بمعنى كفر. هنا يتم تشويه مفاهيم القرآن الكريم. لا يستطيعون تغيير الآية كأحرف وكلمات، ولكن يقومون بتغيير مفاهيم تلك الكلمات، فيقولون أن ظلم كفر هنا. طيب، لماذا ظلم كفر هنا؟ هناك فعل كفر ورد في القرآن الكريم، إذا كان رب العالمين يريد هذا المعنى لا جاء قال أما من كفر فسوف نعذبه. النقطة الثانية لذي القرنين: لا يحق له أن يعذب من كفر لأنه لا إكراه في الدين. أنا إذا كفرت بالمعنى العقائدي لا أحد يحق له أن يعاقبني، فقط رب العالمين سيعاقبني يوم القيامة. من هنا نجد أن الفعل ظلم والفعل آمن جاءوا كنقيضين. أنت إما أن تظلم الناس أو تمنحهم الأمن، تمنحهم السلام. عندما نقول تمنحهم الأمن فأنت حكما تمنحهم السلام، لأن المؤمن هو أعلى درجة من المسلم. الركيزة الثانية: المؤمن هو من يمنح الأمن. في سورة طه جاء فيها: إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا، ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى. هنا المجرم جاء نقيضا للمؤمن. في التفاسير يقولون أن المجرم هو الكافر. طيب، وفي سورة الكهف يقولون أن الظالم هو الكافر. لماذا هذا التلاعب بالألفاظ؟ الظالم هو من يظلم الناس، والمجرم هو من يقوم بأعمال الإجرام، وكلنا نعلم ما هو أو ما هي أعمال الإجرام: من يقتل ويسلب وينهب ويرهب الناس، يروعهم
هذا نسميه مجرم، والقرآن أيضا يسميه مجرم، عكسه المؤمن الذي يمنحه الأمان. من هنا أنا انطلقت لوضع الفرضية أن الفعل آمن هو فعل رباعي متعدي بحرف الألف في أوله، ويعني منح الأمن للآخرين، والمؤمن هو اسم فاعل في اللغة العربية مشتق من الفعل آمن، وهو من يمنح الأمن للآخرين. الفعل فرح وأفرح تماما تشبه أمن وآمن. أنا فرحت ولكنني أفرحتك أخي موسى، أنا أمنت ولكنني آمنتك. في اللغة العربية عندما تأتي الهمزة على أول الفعل تحوله من فعل لازم إلى فعل متعدي. طيب إذا قبلنا هنا أن من آمن وعمل صالحا في الآية 88 من سورة الكهف أنه من منح الأمانة لغيره وعمل صالحا، هذه العبارة وردت في عشرات الآيات في القرآن الكريم. في سورة مريم إلا من تاب وآمن وعمل صالحا، أنا وضعتها باللون الأحمر حتى يسهل تمييزها. في سورة طه وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا. نلاحظ هنا لا تقول آمن بالله. لو قالت الآية وآمن بالله وعمل صالحا لقلنا أنه يوجد مفهومان: مفهوم عقائدي لأن الفعل ارتبط بلفظ الجلالة، وهناك مفهوم مباشر هو منح الأمن. دائما هذه الآيات جاءت آمن فقط، يعني بأي وسيلة شاءت، أنت تؤمن الآخرين وتعمل صالحا. هذا هو الشرط الوحيد لدخول الجنة كما سنرى في السلايدات القادمة. أيضا آيات كثيرة قالت ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. عمل الصالحات يجب أن تكون مؤمن. إذا كان هناك إنسان مجرم لص حرامي يروع الناس، حتى لو عمل صالحا لن يقبل منه لأنه غير مؤمن. المافيا لو تبرعت بأموال إلى الجمعيات الخيرية لن يقبل منها لأنهم مجرمون. وأي إنسان يقوم بأعمال الإجرام أعماله كلها ستذهب هباء منثورا. كل هذه الآيات التي نراها أمامنا تقول أن من يعمل الصالحات وهو مؤمن، ولم تخصص أبدا أنه مؤمن بماذا؟ مؤمن بالله، مؤمن بالقانون، مؤمن بالأخلاق والعادات، هذا لا يهم. المهم أنه منح الأمانة لغيره. قمت بإحصائية للفعل آمن فوجدت 536 مرة ورد فيها هذا الفعل. مرة واحدة في الفقه الإسلامي يقولون أن المعنى هو منح الأمانة لإيلاف قريش، هي الآية رقم 4. طيب 535 مرة كلها بمعنى اعتقد وصدق. هل الله عز وجل يهمه فقط أن نصادق على وجوده؟ وأنا مدير شركتي لا يسأل إن أنا صادقت على وجوده أو اعترفت أنه مديري في الشركة أو لا. كما قلنا الرئيس البلدية أيضا لا يسألك إن اعترفت بوجوده أم لا. فرب العالمين سيطلب منا 535 مرة أن نصادق على وجوده. خلق هذه الأكوان والمجرات وسيطلب من الإنسان الذي هو لا شيء في هذا الوجود أن يصادق على وجوده. من هنا نرى وجود هذه المشكلة في مصطلح الإيمان. المؤمن ورد 229 مرة. مرة واحدة يقولون أنه من يمنح الأمانة للآخرين في سورة الحشر، وحتى ترجمتها على تطبيق آية في القرآن الكريم للغة الإنجليزية يترجمونها The Grantor of Security. طيب كيف فقط في هذه الآية المؤمن هو The Grantor of Security، المانح للأمان، وفي باقي الآيات كلها تتم الترجمة أنه معتقد believer؟ فمن هنا وجدنا أن المشكلة موجودة. الإيمان المتعدي دائما ننسبه إلى الله فقط.
رب العالمين هو آمن إلاف قريش، سمى نفسه المؤمن، ندعوه آمنا في أوطاننا. أما نحن عندما يأتي الموضوع لنا فنحن فقط مصدقون، نحن مطلوب منا أن نصدق أن الله موجود. طيب صدقنا. المسلمون اليوم أكثر سكان الأرض من يصدق بوجود الله ويعتقد بوجوده. لماذا هذه الحروب؟ لماذا هذا الفساد المتفشي في المجتمعات كلها، سواء إذا ذهبت إلى الدول العربية أو الدول غير العربية. لك حتى في كندا هنا عندما يأتي المسلمون إلى هنا ترى الفساد بدأ يتفشى. لماذا؟ لأننا لا يوجد أخلاقيات عندنا، يوجد فقط نحن نصدق أن الله موجود، نقوم بالصلاة، لا نأكل الخنزير، نأكل اللحم الحلال، نلبس الحجاب للنساء. هذا هو الدين. أما المعاملة فهي شيء ثانوي للأسف في مجتمعاتنا. 536 مرة ورد الفعل آمن، هناك 352 مرة ورد الفعل آمن بدون أن يرتبط بحرف جر، آمن بالله أو آمن لرسول أو آمن مع رسول. ففي القاموس اللغة العربية إذا ذهبت إلى الفعل آمن بدون أن يرتبط بحرف جر يقولون لك أن المعنى هو منح الأمان. طيب لماذا لا نطبق هذا المفهوم في القرآن الكريم؟ يقولون لك لا، هكذا جاءنا من السلف الصالح، هم فهموا القرآن أكثر منا وبالتالي علينا أن نتبعهم، وهذا ما يسميه القرآن دين الآباء والأجداد. قواميس اللغة والمفسرين كلهم دون استثناء يعتمدون على الآية 17 من سورة يوسف ليعطوا معنى المؤمن معنى المصدق. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. يقولون أن مؤمن هنا بمعنى مصدق، أي معنى الآية وما أنت بمصدق لنا ولو كنا صادقين. لو أراد رب العالمين أن يستخدم كلمة مصدق هم يفهمونها بهذا الشكل كما ترون، وما أنت بمصدق لنا ولو كنا صادقين. طيب كلمة مصدق وردت في الآية 101 في سورة البقرة، ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم. لماذا لا تستخدم هنا هذه الكلمة؟ إنه من يأتي ربه مجرما فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا ومن يأتيه مؤمنا. قد مررنا على هذه الآية أن المجرم جاءت نقيضا للمؤمن. المصدق هنا لا يمكن أن تكون الآية تتحدث عن التصديق. إخوة يوسف بعد أن رموا بأخيهم في البئر في اليم يعلموا تماما أن أباهم لن يمنحهم الأمان حتى لو كانوا صادقين في القصة التي جاءوا بها أنهم ذهبوا يستبقوا وتركوا يوسف عند متاعهم فأكله الذئب. هذه قصة هم يعلموا تماما أن أباهم لن يمنحهم الأمان بعد اليوم، لن يثق بهم أبدا. هناك آيات في القرآن الكريم تؤكد هذا المفهوم السلوكي المتعدي للإيمان. مثلا الآية 136 من سورة النساء: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. كيف نفهم أن الخطاب هنا للذين آمنوا ويطلب رب العالمين منهم أن يؤمنوا بالله؟ طيب هم آمنوا بمن إذا كان المفهوم هو التصديق والاعتقاد؟ كيف يطلب منهم مرة ثانية؟ عندما نقرأ التفاسير تتوه. مرة يقولون لك أن هذه تخاطب أهل الكتاب أنهم آمنوا بالرسل السابقين عليهم أن يؤمنوا بمحمد عليه الصلاة والسلام، ولكن هنا تقول الآية والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. فإذا أهل الكتاب ليسوا مخاطبين هنا. الآخرون حتى يخرجوا من هذا المأزق يقولون أن الآية أو رب العالمين يطلب التشديد وتجديد الإيمان، أي أنك دائما يجب أن تعمل كما نقول باللغة الإنجليزية ريفريش للإيمان.
هذا لا يستقيم. الآية تخاطب الذين آمنوا بغض النظر عن الوسيلة التي آمنوا بها. كما سنرى بعد قليل هناك سبل ووسائل للإيمان. أنت تؤمن بالقانون، أنا أمنح جاري الأمان بسبب القوانين المعمول بها هنا في مدينتنا. هنا الآية تقول لك لا تؤمنه بالقانون أو بأخلاقك أو بمعتقداتك، آمنه بالله، مستعينا بالله ورسوله والكتب السماوية التي نزلت. الكتاب السماوي دائما فيه دستور للحياة الاجتماعية. أنا أؤمن الناس، أؤمنهم بهذا الدستور وليس بوسيلة أخرى. هنا نفهم لماذا رب العالمين يخاطب الذين آمنوا بشكل عام أن يؤمنوا بالله وليس بوسيلة أخرى. من أهم الآيات التي يقولون أنها تنقض نظرية الإيمان المتعدي الآية 285 من سورة البقرة: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. فيقولون كيف هنا الرسول آمن بمعنى منح الأمانة لغيره؟ هل يستقيم أن يكون المعنى اعتقد الرسول بما أنزل إليه من ربه بالقرآن الكريم؟ يعني الرسول استلم القرآن كوحي من جبريل عليه السلام. هل يعقل أن القرآن يقول لنا أن محمد عليه الصلاة والسلام صدق أن القرآن جاء من رب العالمين؟ طيب هو استلمه من جبريل، كيف لا يصدقه؟ ولكن هنا آمن بمعنى منح الأمانة لغيره. كيف منح الأمانة لغيره؟ بما جاء في القرآن. عندما فتح مكة ماذا قال للمشركين وقريش؟ اذهبوا فأنتم الطلقاء. هل منحهم الأمان وقال لهم من دخل المسجد الحرام فهو آمن، ومن دخل داره فهو آمن، ومن دخل دار أبي سفيان فهو آمن؟ إذن هو منحهم الأمان. هل بأخلاقه الرفيعة وهو سيد الخلق الرفيع؟ لا، القرآن الكريم يقول أنه آمنهم بما أنزل إليه من ربه. طيب ما هو الذي أنزل إليه من ربه؟ القرآن. ماذا يقول القرآن؟ إذا وضعت الحرب أوزارها فإما منا وإما فداء. في الحرب أنت إذا لديك أسرى إما أن تمن عليهم وتطلق سراحهم أو تفتديهم بأسرى لك عند العدو. لا يوجد لا سبي ولا قتل ولا أي شيء من هذا القبيل. فهو منح الناس الأمان مستعينا بالكتاب الذي أنزل إليه من ربه. طبعا والآية تكمل: والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. في نهاية سورة البقرة نلاحظ هذا الدعاء: واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لماذا ندعو الله أن ينصرنا على القوم الكافرين إذا كان لا إكراه في الدين؟ الكافر مصيره بينه وبين ربه. أنا لماذا أدعو الله أن ينصرني عليه؟ لأن الكفار هنا هم من لا يمنحون الأمان. دائما الكافر في القرآن الكريم يجب أن تحدد هو يكفر بماذا. إبراهيم عليه السلام قال لقومه كفرنا بكم، أي إبراهيم كفر بقومه. كيف كفر بقومه؟ كفر بعبادة الأصنام. نحن مطالبون أن نكفر بالطاغوت. إذا قلت أنا كافر بالطاغوت فيجب أن أحدد دائما أنا أكفر بماذا. هنا فانصرنا على القوم الكافرين الذين لا يمنحون الأمان لغيرهم كما ورد في الآية التي قبلها. من أهم النقاط التي يعترض عليها المعترضون على هذا المفهوم مسألة غياب المفعول به. يقولون أنه في سورة قريش الآية 4 جاء المفعول به واضحا في الآية: الذي أطعمهم من جوع وآمنهم. آمنهم هناك مفعول به يعود على إيلاف قريش. لذلك يقولون أن المعنى هو منح الأمان. أما في الآيات التي لا يوجد فيها مفعول به فهو يأتي بمعنى اعتقد وصدق وأقر. ولكن في القرآن الكريم يوجد شيء اسمه المطلق. أنت لا تحدد المفعول به بغية الإطلاق، وهناك آيات بالعشرات تؤكد هذا المفهوم.
مثلا في سورة النجم: وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى. طيب أضحك من وأبكى من؟ أنا دائما أسأل. وأنه هو أمات وأحيا، أمات من وأحيا من؟ لا يوجد مفعول به لإطلاق الآية. أمات كل شيء على هذا في هذا الكون سيموت، والذي يميته هو رب العالمين. أيضا الإحياء في سورة مريم: فكلي واشربي وقري عينا. لم تحدد الآية ماذا تأكل مريم وماذا تشرب. لماذا لم تحدد؟ لأن هذا لا يهم، تأكل وتشرب ما تشاء. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. أنذروا من؟ أنذروا قومكم، أنذروا من حولكم. فمسألة غياب المفعول به واردة جدا في القرآن الكريم. ومن هنا نفهم مثلا الآية 13 من سورة يونس: ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا. طيب ظلموا من؟ ظلموا غيرهم، ظلموا الحيوانات التي حولهم، الشجر، البيئة. أن تظلم، كل من يظلم بشكل عام سيهلك. كل قرية أو بلدة يسود فيها الظلم ستهلك عاجلا أم آجلا، ونرى الهلاك للأسف الشديد في مجتمعاتنا بسبب الظلم الذي يسود بين الناس. تكمل الآية: وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا. طيب هم ظلموا غيرهم ويؤمنوا أيضا يؤمنوا غيرهم. ومن هنا نفهم تعبير الذين آمنوا وعملوا الصالحات. هذه العبارة وردت في القرآن الكريم حوالي 50 مرة: الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ودائما جاء المدح لهم بأن لهم جنات الفردوس نزلا. آمنوا من؟ آمنوا بدون مفعول به هنا، بغية الإطلاق. آمنوا كل من حولهم من بشر وشجر وحجر. أنا دائما أكرر هذا التعبير. نأتي الآن إلى سبل الإيمان. قلنا أنه يوجد إيمان تمنح الأمانة لغيرك، ولكن معتمدا على ماذا؟ هناك إيمان باطل، وهناك إيمان مشروع، وهناك إيمان مقدس. ما هو الإيمان بالباطل؟ أخي موسى، أنا إذا قلت لك سأمنحك الأمان مقابل $100 بالشهر أو بالأسبوع، هذا إيمان بالباطل. أنا آمنتك $100. لاحظ حرف الباء: آمنتك $100. هذا إيمان باطل. إيمان بالطاغوت، تقول الآية: ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. الطاغوت هو الطغيان والديكتاتورية التي نراها. أنت تؤمن الناس ولكن تطغى عليهم. هذا إيمان باطل أيضا. الإيمان بأتاوى مالية، والتي في الفقه الإسلامي يسمونها الجزية. عندما كانت تفتح البلدان يطلبون من الإنسان إما أن يسلم ويحارب معهم أو يدفع الجزية حتى يمنحوه الأمان. هذا مثال على الإيمان بالباطل. أنت تؤمن الناس مقابل مبلغ مالي. اليوم أنا في الشارع الذي أعيش فيه، لو لم يكن هناك قانون ورجال أمن، أذهب إلى جاري: يجب أن تعطيني $100 باليوم وإلا سأؤذيك، سأجعلك تهرب من هذه المدينة أو من هذا الشارع. هذا الإيمان هو إيمان باطل أيضا. الجزية في القرآن الكريم كما نفهمها أو كما يفهمها المفسرون هي إيمان بالباطل. الإيمان بأمور مشروعة، قلنا هناك إيمان بالطرق بوسائل مشروعة. أنا إذا كنت ضعيفا طبعا سأؤمن من حولي لأنني ضعيف، فأنا أقول آمنتهم بضعفي، بسبب ضعفي أنا منحتهم الأمان. هذا أضعف وسائل الإيمان، أن تؤمن الناس بسبب أنك ضعيف. ولكن ماذا لو قويت شوكتك وأصبحت قويا؟ يمكن بالعكس تماما، أن تتجبر عليهم. إيمان بالقانون، هذا السائد في الدول حاليا. هناك قانون، الناس تؤمن بعضها
خوفا من القانون، بسبب القانون، فنقول أنهم يؤمنون بالقانون. طيب إذا غاب القانون أو وجد فيه ثغرات لا يؤمنون بعضهم. إيمان بالأعراف والتقاليد هذه كانت دارجة في مجتمعاتنا في القبائل والبدو. الأعراف والتقاليد، أنا أؤمن الناس حتى لا يقول الناس عني أنني إنسان سيء، حتى لا أشوه سمعتي أو سمعة والدي أو أهلي، فأنا أؤمن الناس، أي أكون رجلا صالحا فقط خوفا من أن تتشوه سمعتي. الإيمان بالكرم والأخلاق الرفيعة نراها عند الناس. أنا عشت في روسيا مثلا لمدة 5 سنوات، هناك ناس قمة في الأخلاق، يؤمنون بعضهم بسبب خلقهم الرفيعة، بسبب أخلاقهم. هذا يعني أنا إذا أردت أن أدرج هذه الوسائل من الأضعف فالأقوى. الأضعف هو الإيمان بالضعف، ثم يأتي الإيمان بالقانون، الإيمان بالأعراف، والإيمان بالكرم والأخلاق. ولكن في القرآن الكريم رب العالمين طلب منا أن نؤمن الناس بالله وبالملائكة وبالكتب السماوية وبالرسل وباليوم الآخر. هذه الوسائل تجعل إيماننا مقدسا. أنا عندما أؤمن جاري بالله لا أحد يستطيع أن يزاود علي، حتى لو غابت السلطة، غابت الشرطة، غاب القانون، أنا أؤمنه بالله. هذا إيمان مقدس تماما. عندما أقسم بالله أنا فقسمي مقدس، وعندما أؤمن بالله أيضا إيماني مقدس. الإيمان بالملائكة، أشبه أنا الملائكة مثل رجال الأمن والشرطة التي تراقب المجتمعات هنا الناس، فأنا أعلم أن الملائكة تسجل علي أفعالي وأعمالي، فأنا أؤمن الناس بسبب هؤلاء الملائكة. إيمان بالكتب السماوية قلنا هي عبارة عن دساتير وقوانين لتنظيم الحياة الاجتماعية. إيمان بالرسل، ما جاء به الرسل. دائما يأتيني السؤال كيف أنا أؤمن باليوم الآخر؟ أنا أؤمن الناس بسبب اليوم الآخر، لأنني أعلم أنه هناك حساب في اليوم الآخر وأنا سأحاسب على أعمالي. تماما مثل السجن. الناس تؤمن بعضها بالسجن لأنها تخاف بسبب السجن أو بسبب العقوبات المادية، فهي تؤمن بعضها. فكل هذه الوسائل هي الإيمان المقدس، وجاء تسميته في القرآن الكريم هي العروة الوثقى لا انفصام لها. من يؤمن الناس بهذه الوسائل سيؤمنهم بالغيب عند غياب أي سلطة، أي رقابة، سواء غاب القانون أو لم يغب، هناك ثغرات في القانون. هذا الإيمان أنا أسميه الإيمان المقدس. دائما يأتيني السؤال: أنت لا تميز بين الإيمان والأمان، الأمان يقولون شيء والإيمان شيء آخر، وأنا أقول لهم نعم، الأمان شيء والإيمان شيء آخر، وتماما مثل الطعام والإطعام. حتى نفهم الفرق بين الأمان والإيمان يجب أن نفهم الفرق بين الطعام والإطعام. الطعام كلنا نعرفه، فواكه وأكل وخبز وخلافه. عندما أقدم هذا الطعام للآخرين هذه العملية تسمى إطعام. أيضا الأمان عندما أقدمه للآخرين فيسمى إيمان. السلام عندما أقدمه للآخرين يسمى إسلام. دين الإسلام دين منح السلام للآخرين، ومن هنا أنا دائما أشدد أن تحية الإسلام السلام عليكم هي جوهر الدين الإسلامي. ماذا يعني عندما آتي إلى جماعة وأقول السلام عليكم؟ أي منحتكم السلام. هذا السلام أنا بيدي أمنحه لغيري. ولا أقول الأمان عليكم، لم تأتي تحية الإسلام الأمان عليكم، لأن الأمان هو بيدك أنت. أنا أخي موسى أمنحك السلام، لا أشهر سيفي ضدك، لا أقاتلك، فهو بيدي.
بينما أنت أن تشعر بالأمن تجاهي فهي علاقة متبادلة بيننا، هي ليست بيدي. الأمان هو عندك، أنت تشعر به، أنا أحاول أن أمنحك الأمان، ولكن في النهاية إذا لم تشعر أنت بالأمان ليس بيدي أي شيء. التحية في اللغات الأخرى، مثلا أنا عشت في روسيا يقولون زدراستويتي، بمعنى أتمنى لكم صحة جيدة. طيب صحتك ليست بيدي. إذا جئت تزور مريض وهو على فراش الموت وتقول له أتمنى لك صحة جيدة، ماذا تفيده أنت؟ هي ليست بيدك. باللغة الإنجليزية نقول good morning أو hello، ليس لها أي معنى. إذا إنسان صباحه معكر ومنزعج، لو قلت له صباحك جيد صباحه سيء، ليس بيدك أن تغيره. بينما عندما أقول السلام عليكم فهذا بيدي، وأنا أمنحه لكل من حولي. النتائج التطبيقية لمفهوم الإيمان المتعدي والإسلام المتعدي هو التعريف من هو المسلم ومن هو المؤمن. في الفقه المتوارث لدينا، المسلم هو من يشهد لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويؤدي الفرائض من صوم وصلاة وزكاة وحج. ولكن في القرآن الكريم المسلم هو كل من منح السلام للآخرين، وهو الحد الأدنى المطلوب من الناس في المجتمع. ومن هنا نفهم كما قلنا تحية الإسلام، وهو دين الفطرة. الإنسان بفطرته هو إنسان مسالم. المؤمن هو من يمنح الأمان للآخرين، وهي درجة أعلى من المسلم، وتتطلب بذل جهد وعمل دؤوب حتى نصل إليها، ولا تأتي بمجرد التحية. من هنا نفهم لماذا لم تأتي التحية الأمان عليكم، وإنما جاءت السلام عليكم. الآية الكريمة في سورة الحجرات قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. الإسلام هو الدرجة الأولى. الأعراب لم تؤمن، لا تؤمن بعضها في عصر الصحابة. إذا يقولون أن هذه الآية تتحدث عن الأعراب في حول المدينة المنورة، الرسول قال لهم لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. أنتم منحتم السلم ولكن الإيمان الحقيقي ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وأن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا. سنأتي على ذكر أهم نتيجة من نتائج هذا البحث، أن الحساب يوم القيامة هو على الأعمال فقط وليس على المعتقدات. لا حساب يوم القيامة على المعتقدات. ما تعتقده هو يفيدك في هذه الحياة الدنيا. أنا دائما تأتيني التهم أنني أنكر دور العقيدة، أنا لا أنكرها. أنا أقول أن العقيدة في هذه الحياة الدنيا هي وسيلة، مثل تماما عندما أعطيك جهاز تتبع أرضي أو GPS وأقول لك استخدمه في سفرك. إذا استخدمته فأنت ستستفيد. أيضا العقيدة والاعتقاد بالله عز وجل يفيدني لكي تكون أعمالي صالحة. أما إذا كانت أعمالي سيئة فهذه العقيدة لن تفيد إطلاقا. يعني من يعتقد بوجود الله ويصلي ويصوم ويحج ولكنه يأكل مال اليتيم، يأكل نصيب إخوته في الميراث، يؤذي جيرانه، يغش في تجارته، عقيدته ما دورها؟ أنا أقول دائما قولوا لي ما هو دور تلك العقيدة؟ لا تفيده. لماذا؟ لأنها لم تنعكس على أعماله. الحساب يوم القيامة على الأعمال. وأنا أضرب مثال دائما الطبيب. إذا كان عندي طبيب لديه آخر ما توصل الطب من علوم، ولكنه لا يعالج مرضى ولا يذهب إلى الجامعة ليدرس الطلاب ولا يفيد أحدا، لا يعمل على الواقع أي شيء، لا أحد يعطيه أجر. وكذلك العقائد، أنا إذا اعتقدت ولكنه لم تنعكس هذه العقيدة على أعمالي لن تفيد أبدا. وبنفس الطريقة المجرم الذي عنده أفكار جهنمية لسرقة البنوك، إذا لم يقم فعليا بسرقة البنك لا أحد يستطيع أن يحاسبه. إذن الحساب يوم القيامة هو على الأعمال.
الإنسان في هذه الحياة الدنيا سواء كان ملحد لا يعترف بوجود الله، أو ولد في مكة ويصلي في الحرم كل صلواته، سيحاسبون يوم القيامة على أعمالهم. يفترض أن من عاش في مكة ويصلي ويصوم وهو يعيش الإسلام، يفترض أن أعماله أفضل بكثير من ذلك الذي لا يعترف بوجود الله. ولكن إذا كان أعمال ذلك الملحد أفضل من أعمال هذا المسلم الذي يعيش في مكة، فبالتأكيد الملحد سيدخل ربما إلى الجنة قبله، وربما هذا يدخل إلى النار. فلا وجود للمعتقدات يوم الحساب. في ميزان يوم القيامة لا توجد آية واحدة فقط، لا توجد آية واحدة تقول أن دخول الجنة أو دخول النار هو بسبب المعتقدات. دائما نرى في القرآن الكريم: ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون، وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون، فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم، وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. أيضا في سورة الجاثية: اليوم تجزون ما كنتم تعملون. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون وليس نستنسخ ما كنتم تفكرون. أخي موسى، أنت ما تفكر داخلك ضمنك لن يستنسخ عليك، لن يستنسخ عليك. ستستنسخ فقط أعمالك، ما تقوم به من أعمال على الواقع. من أهم أيضا النتائج التي يعني تنتج عن هذا البحث هو موضوع الظلم وهلاك القرى. كل المسلمين اليوم إذا سألتهم لماذا أهلك قوم نوح، يقولون لك لأنهم لم يصدقوا الرسول ولم يعتقدوا بوجود الله. لماذا أهلك قوم صالح؟ لأنهم عقروا الناقة ولم يصدقوا الرسول. فرعون لم يصدق موسى. ولكن هذا غير صحيح. اقرأوا القرآن، كل القرى السابقة كلهم دون استثناء أهلكوا بسبب ظلمهم. وأنا لي سلسلة على اليوتيوب بعنوان الذين ظلموا، أوضحت كل هذه الآيات التي تتعلق بالظلم. أين نجد ذلك في القرآن الكريم؟ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة. كل القرى التي أخذت كانت ظالمة، وتلك القرى أهلكناهم متى؟ لما ظلموا، وجعلنا لمهلكهم موعدا. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة. لاحظوا دائما وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون. وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة. الظلم هو سبب هلاك القرى. فرعون لماذا أهلكه رب العالمين؟ على فكرة موسى لم يطلب منه أن يعتقد بوجود الله، طلب منه أن يترك بني إسرائيل ويحررهم من العبودية. ولكن إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا، يستضعف طائفة منهم، يذبح أبنائهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين. هذه هي الأسباب التي بسببها حق عليه العقاب، فخرج منها خائفا يترقب. قال ربي نجني، الحديث عن موسى، قال ربي نجني من القوم الظالمين. إذن قوم فرعون كانوا قوما ظالمين، ولذلك جاء العقاب فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وآيات أخرى عديدة أيضا توحي بأن قوم فرعون كانوا قوما ظالمين. من التطبيقات الإيمانية لهذا، لا أعلم أخي موسى إذا كنت أطلت عليكم أم يوجد بعض الوقت. ربما من الممكن أن نتوقف هنا قليلا حتى نستوعب. يعني أنا فقط هنا لدي مهم. بعض الآيات: كيف يطلب رب العالمين من الذين آمنوا أن يؤمنوا مرة أخرى. أظن شرحناها في إحدى الآيات. موضوع لا إكراه في الدين، هذه قاعدة لا يمكن التخلي عنها أبدا. وبالتالي كيف نفهم قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله لا يمنحونكم الأمان؟ كل من لا يمنحك الأمان والسلام يجب عليك أن تقاتله. لاحظ هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار. يقولون أن عليك أن تقاتل الكفار حولك، أو الأقرب فالأقرب.
أين هذا من لا إكراه في الدين؟ الكفار هنا هم من لا يمنحوك السلام، من لا يمنحوك الأمان. دائما إذا لاحظنا الفعل كفر والكفار تأتي دائما، يجب أن يكون هناك قرينة. ودائما نلاحظ أن الكفر بالإيمان، أنت تكفر بالإيمان أي تنكر وتجحد بالإيمان. آمنوا كما آمن الناس. كيف يطلب رب العالمين منا أن نؤمن كما آمن الناس؟ الإيمان إذا كان عقيدة لا يمكن أن أرى الناس كيف آمنوا، ولكن إذا كان سلوك اجتماعي، عندما أدخل إلى سوق تجاري أو مطعم أنا أرى أمامي كيف الناس تؤمن بعضها، فيطلب رب العالمين مني أن أؤمن الناس كما هم آمنوا بعضهم. قتل المؤمن خطأ أو عمدا، كيف؟ هنا يقولون المؤمن هو المصدق. طيب أنا إذا قتلت إنسان كيف ستعرف أن هذا القتيل هو مؤمن ولا أم غير مؤمن؟ إذا كان هي عقائد بداخله. ولكن إذا كان سلوك اجتماعي الكل يعرف من هو المؤمن ومن هو غير المؤمن. أيضا هنا أظن أنني انتهيت هنا، فقط للتعريف بقناتنا على اليوتيوب، وهناك صفحة على الفيسبوك أيضا، الإيمان في الإسلام. طبعا لمن يعرف اللغة العربية، بدون اللغة العربية للأسف صعب جدا صعب جدا. متابعتنا إلا إذا تمت ترجمة هذه الأمور. تعريف عن نفسي، يمكن أنا كان لازم أعرف في بداية الحلقة. أنا معي دكتوراه في الهندسة الإنشائية، تخرجت من جامعة دمشق وحصلت على الدكتوراه من جامعة موسكو، وأعمل في كندا في مجال تدعيم المنشآت والبنى التحتية باستخدام تقنيات ألياف الكربون. دائما يقولون أنت مهندس، دعك من القرآن والتفت إلى الهندسة. أنا دائما أقول، دائما أعمل بالآية أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. أجتهد، لا أقول دائما أنا أقول لا توجد عندي الحقيقة المطلقة. أنا مجرد أطرح أفكار، أطرح براهين دائما، فللناس أن تفكر وتختار ما يناسبها. شكرا لك أخي موسى، والسلام عليكم. نعم، شكرا جزيلا. أنا سأزيل شاشتك لحظة. نعم، ها نحن ذا. كنت أريد أن أقول أيضا نعم، مهم جدا أن نتحدث عن هذه المواضيع المهمة جدا، خصوصا في العالم خارج نطاق ناطقين باللغة العربية، لأن لدينا الأفكار التقليدية، وهناك التطرف الشديد في بلدي مثلا باكستان أو بلدان المجاورة. ويعني هناك يبدو لي حتى الآن هناك بعض الفروقات بين يعني كيف هناك هذه هي النقاشات الجميلة في اللغة العربية، لكن نحن في اللغات الأخرى لم نتطلع عليها بعد. ولذلك سبب في الواقع أردت أن أضيفك هنا حتى يتعرف عليك بعض الناس من منطقتي أيضا، وهكذا شيئا فشيئا نبدأ نفهم أكثر عن القرآن الكريم. لدي بعض الأسئلة إن سمحتني. يعني شخصيا اطلعت على أطروحات مشابهة حول مصطلحي الإسلام والإيمان في السابق. أيضا سمعت بأفكار تطرح مثلا من مفكرين في باكستان أو الهند وغيرهما، رغم أنهم ليسوا كثيرين وليسوا دقيقين بما يكفي. هذا هو يعني خصوصا عندما يتعلق الموضوع بالإيمان يعني حرف الباء، حرف الجر باء. هذا في الواقع كانت مشكلتي بالنسبة لي لمدة 5-6 سنوات، لم أفهم ذلك الجزء حتى الآن. لكن السؤال، حتى داخل الدائرة القرآنيين ومن يعني يفكرون يتدبرون القرآن يقولون حتى الآن يلتزمون بهذا القول: الإسلام في الواقع هو استسلام، يعني أي أنت تسلم إرادتك إلى الله. كيف ترد على هذا؟ يعني هم دائما يقولون نعم نحن نرفض الكلام التقليدي، لكن نحن نقول هو استسلام، يعني أنت تفعل ما تطلب منك الله، وهكذا هم حتى الآن يلتزمون. فيبدو لي هو خطأ بخلط مصطلحاتنا. ما رأيك؟ أنا لي حلقة خاصة حول التفريق بين الإسلام والاستسلام. الفعل استسلم دائما يأتي بمعنى طلب السلام لنفسه، تماما مثل استطعم. عندما أنت تستطعم، حتى إذا بلغ أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما.
إذا موسى والعبد الصالح وصلوا إلى قرية استطعما أهلها. ماذا يعني استطعما؟ طلبات طعام لنفسهم. موسى أيضا استسقى لقومه. كيف استسقى لقومه؟ طلب السقيا. فدائما عندما أقول أنا استسلم، الجندي عندما يستسلم يرفع الراية البيضاء، هو يطلب السلام لنفسه. خلاص، لم يعد يريد القتال، فيطلب السلام. إذا استسلم، طلب السلام لنفسه، على عكس أسلم أعطى السلام لغيره. هناك فرق كبير بين أسلم واستسلم. أنا أعلم هناك الكثيرون يقولون أن الإسلام هو الاستسلام لله عز وجل. لا، الاستسلام هو أن تطلب السلام لنفسك، تعيش بسكينة. طبعا من يعتقد بوجود الله، من يطبق تعاليم الله، سيعيش بسكينة وسلام لنفسه، يطلب السلام لنفسه. أما الإسلام هو منح السلام لغيرك، تماما مثل الإطعام تمنح الطعام للآخرين، الإسلام تمنح السلام للآخرين، الإيمان تمنح الأمان للآخرين. نعم، جميل جميل، شكرا. لدي سؤال آخر. لنقول هناك شخصين كلاهما لا يرغب في منح السلم أو الأمن للآخرين. الشخص الأول يعيش في مجتمع لا يسمح فيه برفض السلم، فهو يمنحه فقط لأنه مجبر، لا عن قناعة. أما الشخص الثاني فيعيش في بيئة تتيح له حرية التصرف، فهو يمتنع عن منح السلم لأنه قادر على ذلك. نعم. في النهاية كلا الشخصين لم يكن صادق النية ولم يرغب في فعل الخير أصلا، لكن الظروف فرضت على الأول أن يفعل الخير ومنحت الثاني حرية التجاوز عنه. فهل نلوم الشخص الثاني على أنه ولد في بيئة تتيح له حرية عدم منح الأمن؟ وهل نثني على الأول رغم أنه لم يكن ينوي الخير بل فعله فقط اضطرارا؟ يعني كيف نتعامل مع هذا التفاوت؟ يعني هل يلغى التعامل أخي موسى في النهاية هو على الأعمال. كلا الشخصين قام في حياته الدنيا بأعمال منذ ولادته إلى وفاته، قام بمجمل أعمال محددة، سيحاسب على تلك الأعمال سواء كان مكرها عليها أم فعلها بإرادته. أنا إذا كنت أعيش في مجتمع ويجبرني على الصلاة، يجبرني على الصوم، يجبرني على فعل الخيرات إلى آخره، وأنا أفعل ذلك مكرها، أنا سأجزى على ذلك العمل إذا استطعت أن أستمر عليه. لأن دائما لاحظ أخي موسى، من يفعل الأشياء مجبرا مكرها، عندما تغيب الرقابة عليه هناك انظر إليه ماذا يفعل. ولذلك جاء في بداية سورة البقرة الذين يؤمنون بالغيب. يقولون أن يؤمنون بالغيب أي يعتقدون بوجود الجنة والنار والملائكة. وأنا بيّنت أن يؤمنون بالغيب أن تمنح الأمان لغيرك بغياب أي سلطة أو رقابة عليك، من حيث لا يراك أحد. فالذي يكره على فعل الخيرات، تأكد أخي موسى عندما تغيب الأنظار عنه من سيجبره على ذلك. وهذا للأسف مرض في مجتمعنا. يعني ترى الناس في الظاهر كلهم ملائكة يسيرون على الأرض، ولكن ابحث في خلفياتهم، ترى من يصلي في الصف الأول قد أكل نصيب أخته في الميراث، ولكن الناس لا ترى ذلك. ترى أنه أطلق لحيته، ذهب إلى الصلاة في المسجد كل يوم، وهذا ما يرونه. أما في الخفاء فأنا أؤكد لك أن من يفعل كل ذلك مكرها وعن غير قناعة هو بالتأكيد يفعل أشياء كثيرة ولكن نحن لا نراها، ولكن الله يرى كل شيء. بينما الإنسان الذي لديه الحرية أن يفعل ما يشاء على العكس تماما، يعني إذا فعل خير فأكيد سيحاسب عليه، إذا فعل شر سيحاسب عليه. ففي النهاية الحساب على الأعمال. جميل. يعني يؤمنون بالغيب. قدمت مثالا، يعني مثلا عندما نشاهد أفلام زومبي
يعني لا يوجد رقابة أو قانون أن انهار، لا يوجد يعني أي شيء من هذا القبيل. فها أنت الآن ترى من هو المؤمن الحقيقي، يعني من يؤمن الآخرين ولا بالغيب. يوجد أي، نعم، من يؤمن بالغيب حقا في هذه اللحظة. سؤال مشابه أستاذ، هل يمكن أن نقول أن الإنسان في حياته اليومية ينتقل بين الأدوار مختلفة؟ مرة نقول يعني قد يمر بلحظة لا يستطيع فيها منح السلم أو لا يملك فيها القدرة على الإيمان الفعال، لكن ثم تمر عليه لحظات أخرى يستطيع فيها أن يسلم الآخرين أو يؤمن الآخرين. أي يعني يمكن أن نقول إن الإيمان والإسلام ليس صفتين دائمتين، بل حالتين متغيرتين تقطعان للظرف والفعل. صحيح. يعني الإنسان بالنتيجة هو ليس ملاك، يعني وظروف الحياة تؤثر عليه، الضغوط النفسية والاجتماعية والمالية، وبالتالي تراه خلال يومه يتذبذب بين الإنسان المسلم ثم يصبح مؤمن، ثم يعود فيصبح مجرم ولو على نطاق ضيق. وبالتالي الحياة الإنسان ليست على نسق واحد، دائما هناك صعود إلى الأعلى ونزول إلى الأسفل، ولكن هناك حد فاصل هو الإسلام. بالنتيجة، نتيجة أعماله يوم القيامة، إذا كانت أعماله الجيدة أفضل من أعماله السيئة، طبعا كيف سيتم الحساب هذا بيد الله عز وجل. ما هو ثقل تلك الأعمال؟ يقولون لك أحيانا أنه سرق أو غش في تجارته، له 10 سيئات، تبرع بوجبة طعام لمسكين أخذ 10 حسنات، وهذه بدل هذه، فيصبح المعدل 0. أنا لا أعتقد ذلك. هناك طبعا طبيعة الحساب لا أحد يعلمها، رب العالمين كيف سيحاسب الناس هو أدرى بكل تفاصيل حياتنا فردا فردا. وبالتالي أنا لا أخوض كثيرا في تلك الأمور، أنا أحاول جهدي أن أطبق تعاليم القرآن، أن لا أسرق، لا أؤذي أحد، لا أسرق من أحد، قدر استطاعتي قدر استطاعتي. طبعا الإسلام هو الحد الأدنى المطلوب. كل من لا يسلم الآخرين، المجرم لا يسأل عن ذنوبهم، المجرمون، المجرم لا يسأل عن ذنبه لأنه أجرم، وبالتالي لم يمنح السلم لغيره. والدين الإسلام هو الدين الوحيد الذي سيقبل من الإنسان. نعم، نعم، جميل. أنت أشرت إلى القرآن، وهذا سؤالي متعلق بذلك أيضا. طوال في الواقع قد أستطيع نقول هو خطير جدا، لكن إن قلنا من يمنح الأمن هو مؤمن، ومن يفعل الصواب هو مسلم أي يسلم الآخرين، بغض النظر عن معتقده أو انتمائه أو معرفته بالنص القرآني، فقد يقول قائل: ما فائدة هذا الكتاب إذن؟ ما جدوى القرآن إن كان الإنسان قادرا على أن يكون مسلما أو مؤمنا دون أن يقرأ أو يؤمن به أصلا؟ يعني هناك فتح الباب هنا. دعونا من القرآن ونلتزم فقط بفعل الخير. صحيح. يعني انظر أخي موسى، هناك باحث لا أدري ما اسمه حاليا قام بتصنيف الدول من حيث تطبيقها لتعاليم القرآن، فللأسف إيرلندا احتلت المرتبة الأولى، والدول العربية يمكن أول دولة لا أدري كانت الكويت أو ما شابه، جاءت في 100 أو 105. ماليزيا يمكن أو أندونيسيا في مرتبة 80، لا أذكر الأرقام، ولكن بالنتيجة الدول الإسلامية والعربية جاءت بمراحل متأخرة جدا. دين الإسلام كتعاليم وقيم اجتماعية يطبقها العالم كله، كل العالم يطبق السلام والإيمان. أنا ابنتي درست في إيرلندا، فعاشت فترة ممكن حوالي سنة في قرية من قرى إيرلندا، فكنا خائفين عليها جدا. والشخص الذي استأجرت عنده كان يعمل في القسم الجنائي في الشرطة، فسألته ابنتي: هل البلدة آمنة هنا؟ قال لها بالحرف الواحد: آخر جريمة قتل حصلت منذ 200 عام. سبحان الله.
بينما انظر نحن دولنا المسلمة لا يوجد أمان فيها، لا يوجد سلام، وإن كان وجد أمان فهو أمان بالطاغوت. في سوريا مثلا كان يوجد أمان، ولكن تحت ظل حكم ديكتاتوري ينهب البلد، يسلب خيراتها، يقمع الناس، فالناس كانت تخاف وتؤمن بعضها خوفا من القبضة الحديدية، فهم آمنوا بعضهم بالطاغوت، حافظ الأسد أو ابنه وغيره. نعم، صورة مشابهة في بلدنا باكستان أيضا، يعني هم باكستان يؤمنون أيضا بالطاغوت. وأفغانستان وكل ما يجري للأسف الشديد. ترى نحن أبعد ما نكون عن تعاليم القرآن. مم. أصبح القرآن في بلداننا هو فقط للبركة، نقرأه على الميت، نضع المصحف في سياراتنا فقط للبركة، ولكن لا نقرأ القرآن ولا نفهمه. وأنا أحاول دائما عندما أطرح فكرة جديدة على أصدقائي وأقاربي هنا، أقول لهم طيب فكر في المعنى. يقول لك لا أريد أن أفكر، لا أريد، خلاص مم. أنا المهم أنني أصوم أصلي وهذا كل شيء. ولكن النتيجة الصلاة والصوم، على فكرة كل الشعائر التعبدية هي وسائل للإنسان. رب العالمين ليس بحاجة لي أن أصلي له أو أصوم له أو أقرأ القرآن له، هو يريدني أنا أن أستفيد. وأنا دائما أضرب مثال الجي بي إس. القرآن الكريم هو دستور لنا، أعطانا آه، أرسله رب العالمين لنا حتى ينظم حياتنا. من يستخدمه ويستفيد منه سيستفيد في الدنيا قبل الآخرة، ومن يرمه وراء ظهره أو يجعله فقط للبركة أو يقرأه على الأموات لن يستفيد منه. وهذا ما مم. نراه في بلداننا للأسف. نعم، صحيح صحيح. أنت أيضا يا أستاذ أشرت إلى تحية الإسلام، وهذا الموضوع لقد فكرت به منذ بعض الوقت، لكن ما لاحظته في القرآن الكريم نجد تعبير سلام عليك أو سلاما. نعم، ليس سلام يعني، عليكم، نعم، سلام عليكم. بدون ألا تعريف، أي بصيغة التنكير. لكن يعني استعمالنا اليومي دائما نقول السلام عليكم، طبعا بهذه الطريقة. هل لاحظت هذا الفرق؟ هل لديك رأي هناك سر طبعا بين هذا الفرق؟ عندما تقول سلام عليكم، عندما لا توجد التعريف فأنت تجعله عاما شاملا. لما تضع التعريف هناك تعريف للسلام الذي تقصده أنت. هي عبارة مم. عن تعبير سائد بين الناس، بينما قرآنيا هو سلام عليكم. دائما ورد سلام عليكم وليس السلام عليكم. فقط عيسى عليه السلام قال السلام علي يوم ولدت ويوم أموت، وجاءت التعريف. أما في معظم الحالات الأخرى جاءت بدون التعريف، منكر على شكل نكرة، سلام عليكم، لتعطي شمولية أكثر أنا برأيي. نعم نعم، فهمت عليك. وأنت أيضا أشرت إلى الكفر والشرك والجرم، ويبدو لي إن فتحنا هذا الموضوع أي الإيمان والإسلام فلا بد أن نفهم معان صحيحة لكلمات ومصطلحات أخرى مثلا الكفر أيضا. الكفر أي الكفر والشرك أيضا ليس شيء باطني، ليس أو الشرك أيضا ليس شيء باطني في داخل قلبك مثلا، بل هي تماما أشياء تماما ملموسة. تماما أخي موسى. حتى أنا لي بحث حول موضوع الشرك. الشرك أيضا هناك شرك لازم وشرك متعدي. الشرك اللازم من يعتقد بوجود إله غير الله عز وجل، سواء كان صنم أو شمس أو حتى كتب أخرى. نلاحظ اليوم معظم المسلمين هم مشركون لأنهم يشركون مع القرآن كتب أخرى مثل البخاري مم. ومسلم والكافي وكل كتب الروايات التي تنسخ أحيانا القرآن، تأتي بأحاديث عكس القرآن تماما. يعني مثلا في القرآن الكريم دائما جاءت الوصية للوالدين والأقربين. جاء حديث يقول لك لا وصية لوالد. مم. هناك أحاديث دائما تقول أن
الرسول عليه الصلاة والسلام قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. ولكن في القرآن الكريم هناك لا إكراه في الدين. فدائما هذه الروايات والأحاديث من يقتنع بها، من يعتقد بها، هو مشرك، لأنه أشرك مع كتاب الله كتبا أخرى. دائما الشرك يأتي، الشرك الأخطر هو الشرك بالله، عندما تنطب من نفسك ناطقا باسم الله. من يقول اليوم أن المرتد يقتل ويطبقه على الناس، يقتل إنسان بحجة أنه زنديق أو ارتد عن الإسلام، هذا مشرك بالله، لأن رب العالمين يقول: لا يوجد حكم من يرتد عن دينه. لم يأتي في القرآن من يرتد منكم عن دينه فاقتلوه. جاءت آية تقول: ومن يرتد عن دينه فسيأتي الله بقوم يحبونه ويحبهم ويحبونه. لا يوجد قتل أبدا، لا يوجد سبي أثناء الحروب ونهب للأموال أبدا. دائما جاء في القرآن الكريم: قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. سورة التوبة دائما جاء فيها قتال المشركين. كيف نفهم سورة التوبة؟ كيف يأمر رب العالمين أن نقاتل المشركين؟ المشرك من يعبد، طبعا المشرك يعترف بوجود الله دائما، وقريش كانت لا تنكر وجود الله، ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، ولكنهم يريدوا أن يشركوا أصناما أخرى معه. لماذا أمر رب العالمين بقتالهم؟ أصلا هم لماذا حاربوا الرسول وصحابته؟ لأنهم يريدونهم أن يعبدوا تلك الأصنام بالإكراه. إبراهيم عليه السلام لماذا حطم أصنام قومه؟ لأن قومه يريدونه أن يعبد تلك الأصنام ولا يخرج عن دينهم أو ملتهم. اليوم أيضا المسلمون من لا يعترف بالروايات المفترات على رسول الله، المجتمع ينبذه، يريدونه أن يعترف بها. أنا اليوم إذا قلت في المجتمع حولي لا أعترف بقتل المرتد، سترى مئات الناس يقولون لك أنت خرجت عن الملة. سمعت لأحد الفقهاء المعتبرين منذ يومين يقول: إذا أنكرت حديث شرب بول البعير فأنت خرجت من الملة وتعتبر مرتد وتقتل. طيب كيف يعني؟ هذا هو الشرك بالله الذي فيه ظلم عظيم لهم. الكفر في القرآن الكريم دائما، الكفر يجب أن يكون هناك قرينة تحدد ماهية الكفر. كفر لوحده لا يوحي إلا أنك تنكر. أنا إذا قلت لك أنت تنكر وسكتت، طيب ما المفهوم من هذه الجملة؟ إذا قلت زيد ينكر، طيب ينكر ماذا؟ لا، يجب أن تحدد أنت تكفر بماذا. أنا أكفر بالإيمان، معناه أنني لا أقر بوجود إيمان، أنكره، أجحد به. أنا أكفر بالطاغوت، الكفر بالطاغوت شيء جيد، بينما الكفر بآيات الله، على فكرة أيضا الكفر بآيات الله هو شيء عملي على الواقع. يعني الكافر بآيات الله ليس من يقول عن نفسه أنا كافر، من يقوم بأعمال عكس ما جاء في آيات الله هو الكافر. على سبيل المثال هناك آية تقول: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. من هو الكافر بهذه الآية؟ هو الذي يأكل مال اليتيم، بغض النظر إن كان يعتقد أن القرآن من عند الله أو من عند غير الله. من يأكل مال اليتيم هو يكفر بتلك الآية التي تقول: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. هناك آية: وزنوا بالقسطاس المستقيم. من لا يزين بالقسطاس المستقيم ويغش في تجارته هو من يكفر بهذه الآية. وإذا قلتم فاعدلوا، من لا يعدل بقوله هو يكفر بهذه الآية، سواء علم أم جهل. الكفر هو لسان حال وليس لسان مقال، كما نقول في اللغة العربية. هي أفعال تقوم بها، تقول هذه الأفعال أنك كافر بآية معينة في القرآن الكريم.
نعم، دائما الأفعال هي تعكس الاعتقادات. تماما. أو هي مرآة. أم بالضبط، يا عيني عليك أخي موسى. إمم، الأعمال هي مرآة تعكس ما بداخلك. طبعًا. ولذلك هنا يأتي دور العقيدة. من يعتقد بوجود الله يعتقد أن القرآن الكريم هو كتاب من رب العالمين، لا بد وأن تكون أعماله هي انعكاس لهذه العقيدة. إذا لم إمم، تتحقق هذه المعادلة فهناك خلل. عقيدته لن تفيده لأنها لم تفده في حياته الدنيا، ولذلك لا تفيده في حياته الآخرة. يوم الحساب لا تفيده أبدا. نعم، نعم بالطبع. ونحن نجد أنفسنا نقول بإنجليزية cognitive dissonance، ربما الأفكار المتضاربة في الآن في دماغك، يعني أنت تفعل شيء ما لا تعتقد به أو العكس صحيح أيضًا. كنت أفكر عما قلت أنت أيضًا عن يعني هناك آيات كثيرة تدل إلى أو تستخدم مصطلحتي يا أيها الذين آمنوا والمؤمنون. أردت أن أسألك هل تجد فرق دلالي بين هذين المصطلحتين؟ سأعطيك مثالًا، إن قلت هؤلاء مكرمون لضيوفهم، وجملة أخرى هؤلاء الذين أكرموا ضيوفهم، فيبدو لي في جملة يعني جملة تدل على سلوك متكرر معتاد، أي أن الإكرام أصبحت سمة دائمة لهؤلاء، لكن الجملة الثانية تدل على فعل محدد، ربما يعني قاموا بهذا الفعل مرة أو ربما قد يفعلونه مرة أخرى، لكن ليس يعني هذا الأمر ليس مستقر بالنسبة لهم. فبناءً على هذا هل ممكن أن نقول هناك فرق دلالي بين مصطلحتين، وربما علينا أن نفكر أكثر لماذا القرآن أحيانا يستخدم مصطلح معين؟ لا أكيد، يعني أنا أتفق معك على هذا المعنى الذي قلته، أن دائما هناك شيء يدل على الاستمرارية أكثر، يمكن أن ننسبه إلى الفعل أو إلى الاسم. أنا بالنسبة لي يحتاج الموضوع إلى بحث أكثر، ولكن أعتقد أنه عندما يراد التركيز على الفاعل يستخدم رب العالمين اسم الفاعل هو المؤمن أو المكرم أو ما شابه. عندما نريد التركيز على الفعل يستخدم الفعل الذين آمنوا. المؤمنون هنا كل آية تتحدث عن المؤمنين التركيز فيها على الأشخاص، على من قام بالفعل، بينما الذين آمنوا التركيز على الفعل نفسه. ويحتاج الموضوع لبحث، يعني أنا أتفق معك بما قلت. يبدو هناك فرق لكن علي أن أفكر أكثر أيضا، لكن يبدو لي حتى الآن مؤمنون يدل على من أصبح الإيمان وصفا دائما له، أي سلوكا مستقر مقارنة بالذين آمنوا. وهناك أشياء علينا أن نواجهها بعد ذلك. مثلا هناك آيات كثيرة تخاطب فيه الذين آمنوا لا المؤمنين، مثلا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، أو إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا، وإلى آخر الآية. وإن هناك فرق بين المصطلحتين فهذه الأحكام هي مخصصة للفئة ربما ليست مستقرة أو ليس له هذه السمة دائمة حتى الآن. تماما تماما أخي موسى، وأزيدك أيضا مصطلح يا أيها الذين آمنوا. تعرف أنه القرآن الكريم نزل خلال فترة 23 عاما، منها 13 عاما في مكة قضاها الرسول عليه الصلاة والسلام، و10 سنوات في المدينة المنورة. جميع القرآن المكي الآيات التي نزلت في مكة المكرمة لم يرد فيها خطاب يا أيها الذين آمنوا أبدا. وأنا هذه أستخدمها حجة على إثبات المفهوم المتعدي للإيمان. لماذا رب العالمين لم يخاطب يا أيها الذين آمنوا خلال 13 عاما؟ يقولون، أنا أعطيك الآن ماذا في الفقه الإسلامي، يقولون أن هذا الخطاب لم يرد في مكة لأنه لم يكن هناك تكاليف بصلاة وصيام وحج وما شابه. ولكن أنا أقول العكس، لم يرد لأنه لم يكن هناك مؤمنون أصلا. المشركون قريش والمشركين
كانوا يقاتلون الرسول ويعذبونه هو والذين آمنوا معه. ونعلم قصة تعذيب سمية وآل ياسر وخلافه، المضايقات التي كان يتعرض لها الرسول عليه الصلاة والسلام، حتى في النهاية أجبروه أن يهاجر من مكة. لم يهاجر بطوعه وبإرادته، هو أخرج من دياره. خلال 13 عاما لم يرد يا أيها الذين آمنوا. الآن عندما انتقل الرسول وصحابته إلى المدينة وبدأ بناء المجتمع الذي شعر بالأمن، عندها جاءت التكاليف. ومن هنا أنا أقول دائما الناس التي لا تؤمن بعضها غير مكلفة لا بصلاة ولا بصوم. الناس التي تتقاتل في مجتمعاتنا، يعني أنا ما يحز في نفسي ترى مجموعة مقاتلين يقاتلون كلهم مسلمون في النهاية ومن طوائف مختلفة، يصلون ويقاتلون، وعندما يقتلون الآخر يصيحون الله أكبر، والآخر يقول الله أكبر. هذا يعتبر قتلاه شهداء وذلك يعتبر قتلاه شهداء. هذه الفئة من الناس التي تتقاتل غير مكلفة بأي شيء، لا صوم ولا صلاة ولا شيء، مكلفة فقط أن تؤمن، أن تسلم بعضها البعض، أن توقف القتال. عندما يتوقف القتال بينها ينتقل إلى حالة من السلام والإسلام، يصبح هناك إسلام، كل فئة أسلمت الفئة الأخرى، منحتها السلام. هذا لا يعني أنها منحتها الأمان. عندنا كوريا الشمالية وكوريا الجنوبية، لا يوجد أمان بينهم، ولكن يوجد سلام، لا يتقاتلونهم، ولكن كل دولة جيشها متأهب دائما وهناك حالة من الخوف بينهم. بينما الدول الأخرى في دول أوروبية مثلا هي دول مؤمنة، مجرد أنك ذهبت إلى أي دولة أوروبية تتنقل بين الحدود، لا يوجد حواجز، لا يوجد خوف، لا يوجد أي شيء، فتشعر بالأمان هنا. نعم، وصلت الفكرة. نعم، جميل، شكرا. سؤال قبل الأخير. لا، وصلت الفكرة، لكن أردت إيضاح الواضح جدا. كما قلت، من يسمع هذه القناة أكثريتهم من باكستان والهند. نعم، بين من يستمع إلينا بعد هذا البث، بعد هذا التسجيل، هناك خصوصا من الهند من يعتقد أن البقر حيوان مقدس، وهم يعبدون الأبقار وأيضا حيوانات أخرى، يؤمنون في الواقع بآلهة لا تحصى، أكثر من 1,000,000 إله. نعم، فهل نقول بكل بساطة وصراحة بناء على الفهم يعني الذي استنتجنا من القرآن، إن من هؤلاء بغض النظر عما يعبدونه وما يعتقدون، وإن سجدوا للأصنام وعبدوا البقر، فقد يكونون مسلمين لمجرد أنهم يمنحون سلام للآخرين؟ نعم، نعم، ليس لنا علاقة بما يعتقده الآخرون. عبدوا عجلا أو بقرة أو قردا أو صنما، هذا شأنهم. ما يحكم بين الناس هو الأخلاق والتعامل الاجتماعي. من يمنحك السلام سواء سجد لصنم أو سجد لبقرة ليس لي علاقة به نهائيا، وفي القرآن الكريم هو اسمه مسلم لأنه منح السلام لغيره. الآن نتيجة عبادته للبقرة أو عبادته لصنم أو شخص آخر، هل سيبقى محافظا على إسلامه مدى حياته؟ هل سيظلم نفسه ربما بأوقات محددة؟ هنا يجب أن نخوض في تلك المعتقدات. أنا عندما أعتقد بالله عز وجل وأطبق تعاليمه، الكتاب الإلهي ليس فيه أي حرف يضر بالإنسان، دائما هو لمصلحة الإنسان، لمصلحة المجتمع. عندما لا أعمل بهذه التعاليم فبالتأكيد سأضر نفسي. عندما رب العالمين ينهانا عن الخمر مثلا، أنا إذا شربت الخمر فأنا بالدرجة الأولى أظلم نفسي، ثم ينتقل الظلم إلى من حولي، قد أفقد عملي، قد أؤذي نفسي، أؤذي غيري. من هنا نجد دائما أن التعاليم وتطبيقها هو لمصلحة الإنسان. من يعبد بقرة
لا أدري ماذا تقول له تلك البقرة، ولكن إذا كانت تحثه على الأخلاق ومعاملة الناس بالحسنى فهو في يوم القيامة مثلي مثله، أنا نعم. وهو سنحاسب على أعمالنا. نعم، كل شيء متعلق بأعمال، ما فعلت بالأعمال وليس ما بالأعمال اعتقدت. بالأعمال نعم. دائما. ما تعملون. أم قبل أن أختم بالشكر، سؤال أخير. كثيرون سيستمعون إليك، وهذا ما وجدته وكنت من تلك الفئة أيضا. يعني أغلبيتهم يخافون من أن يتدبروا المصحف بأنفسهم، يخشون من التفسير الذاتي أو علمي أو منهجي الذي يعني ليس بمواكبة ما يقولون رجال، يعني مم. رجال الدين مم. التقليديين. ماذا تقول لهم؟ خصوصا أولئك يسمعوننا من الهند وباكستان وبنغلاديش. والله يعني أنا لا أحسدكم في هذه النقطة، يعني لأنه الوضع صعب جدا، لأنني أنا أناقش من ينطق العربية وهي اهم. لغته الأم، وأرى معارضة شديدة رغم أنني أرى الأمور واضحة جدا. يعني تقول للإنسان لك انظر، أفرح مثل آمن، فرح إمم. وأفرح مثل أمن وآمن، ومع ذلك لا يريد أن يفهم. مشكلة الدول الأخرى غير الناطقة باللغة العربية هي تقرأ القرآن مترجما إلى إمم. الأردو أو إلى الإنجليزية، ودائما الترجمة غير دقيقة. يعني أنا اليوم إذا فتحت القرآن باللغة الإنجليزية سأجد أن المؤمن هو believer، نعم، دائمًا. وهذا غير صحيح، وهذا غير صحيح. من قتل مؤمنا متعمدا ستجد أنه من قتل بليفر. يعني تقتل غير بليفر ما ليس بالأمر شيء، أم أن البليفر هو من يمنحك، المؤمن هو من يمنحك الأمن. من تقتل، إذا قتلت إنسانا يمنحك الأمن متعمدا فجزاؤك جهنم وبئس المصير. بينما إذا ترجمت بليفر يعني كيف سيفهمها الآخرون؟ كيف سيفهمون القرآن؟ هذه مشكلة كبيرة حقا. نحتاج إلى مؤسسة علمية تخرج من جلباب أو من ثوب التاريخ والماضي، إمم. وتحاول أن تفهم القرآن فهما صحيحا وتترجمه بناء على ذلك. إمم. نعم صحيح، إن شاء الله. يعني إن شيئًا شاء فشيئًا الله. سنتقدم. إن شكرًا شاء جزيلًا الله. يا دكتور على أهلا وقتك وعلى وسهلا فيك أخي على موسى، سعة صدرك. وشكرا لمتابعينك. أظن أنك ستترجم هذا اللقاء إلى لغة الأردو أو إلى لغة أخرى. نعم، أردو وإنجليزية، وعندما سأنتهي سأرسل لك نعم، أرسل لي الفيديو. رابط أطلع على الترجمة باللغة الإنجليزية على الأقل، قد تكون نعم. مفيدة. نعم، سأحاول. شكرًا جزيلًا يا دكتور، أنا حقًا أأمل أن يكون قد لمس شيئًا صادقًا في قلوب من استمع إلينا اليوم، إن شاء الله. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله.